أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. لا إله إلا الله الحليم الكريم. لا إله إلا الله العلي العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. صم بكم عمي فهم لا يعقلون. فضرب بينهم بسور له باب وغلقت الأبواب. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يعقلون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. خذوه فغلوا ثم الجحيم صلوا ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان
وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين اللهم ابطل كل عين الحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين اللهم ابطل كل عين
والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابطل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابطل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابطل اللهم يا شافي يا كافي يا معافي، نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العليا أن تجعل في أجسادنا نورا وفي دمائنا صحة وعافية، وأن تذيب كل جلطة وتفتت كل جلطة وتزيل كل غدة وتخرج كل ورم وتخرج كل ورم وكل نيل ظاهر أو باطن. اللهم اجعل دماءنا رقيقة طاهرة نقية جارية في عروقنا بغير جلطة ولا سد ولا مرض. وافتح عروقنا وصف شراييننا وقو قلوبنا وأذهب عنا كل ضغط وكل غضب وكل هيجان. اللهم طهر بطوننا وافتح أمعاءنا واذهب عنا الإمساك والقبض وكل ضرر واجعل خروجنا سهلا وادخل على أبداننا الراحة والطمأنينة والعافية. اللهم اذهب عنا كل مرض في الأجساد. اللهم اذهب عنا كل مرض في الجسد أو في الدم أو في العصب أو في الغدد أو في المعاء أو في البطن أو في العنق في عنقها واكسح كل ألم واقتل كل خبيث واحرق كل داء وطهر أبداننا من كل سوء وشر وبلاء. اللهم اجعلنا في حصنك المتين وفي كنفك الأمين، واجعل أجسادنا صحيحة وأعصابنا قوية وقلوبنا مطمئنة وأرواحنا ساكنة، وانزع منا الغضب والشدة والهيجان. اللهم اجمع لنا بين الصحة والعافية والسلامة في الدين والدنيا والآخرة، واجعلنا في حماك ورعايتك وحفظك، واكفنا شر كل داء وبلاء وسوء يا رحيم يا رحمن يا كريم. اللهم ابطل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابطل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين.
اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل كل عين اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر. اللهم يا حافظ يا منان يا قهار يا جبار نسألك بقدرتك التي قهرت بها كل ساحر وساهرة وكل حاسد وحاسدة وكل شيطان وشيطانة أن تبطل كل سحر مصنوع لإخراجنا من بيوتنا من أجسادنا ومن أجسادنا من بيوتنا وكل حسد أريد به تفريقنا وتشريدنا. اللهم اجعل بيوتنا محفوظة بحفظك محاطة بملائكتك مصونة بنورك محمية بأسمائك. اللهم اثبت أقدامنا في دورنا واجعل بيننا وبين الساحرين والحساد سورا مانعا وحصنا متينا. اللهم اقتل كل ساحر تعرض لنا. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم اقتل كل ساحر تعرض لنا واهلك كل حاسد. اللهم ابتل كل ساحر. اللهم اهد كل حاسد تمنى زوال نعمتنا واحرق كل شيطان قرب من بيوتنا واصرف عنا شرهم وكيدهم ومكرهم. اللهم اجعل بيوتنا بيوت سكينة وإيمان وذكر وقرآن وابعد عنها كل روح خبيثة وكل نفس خبيثة وطهرها من كل سحر وحسد وعين وكيد. اللهم اذهب عنا الضيق والخوف والفزع والهم والحزن واجعلنا في طمأنينة دائمة وثبتنا في دورنا آمنين مطمئنين في حماك وجوارك وحفظك. اللهم اجعل بيوتنا محاطة بالنور مجلوبة بالذكر محمية من كل ساحر وشيطان وحاسد وإنس وجان وانزع عنها كل سوء وشر وبلاء. اللهم اجمع لنا في دورنا السكينة
والعافية والرزق والطمأنينة وابتل عنا كل سحر وحسد وعين واقتل كل ساحر أراد تشريدنا واقتل كل ساحر أراد تشريدنا واخزي كل حاسد تمنى زوال سكينتنا واجعلنا في أمنك ورعايتك إلى يوم نلقاك اللهم يا قوي يا حفيظ يا متين اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين اللهم ابتل اللهم يا قوي يا متين نسألك أن تبطل كل سحر مدفون أو منفوث أو مشموم أو مشروب أو مأكول أو مكتوب أو معلوق أو مرشوش أو مطمور أو محمول أو مطعون أو مفرق أو مجموع أو مؤثر على دخولنا وخروجنا وبيوتنا اللهم اجعل بيننا وبين الساحرين والحساد والشياطين حجابا مستورا واجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون اللهم اجعل بيوتنا في حفظك اللهم ابتل كل عين والحاسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين اللهم اجعل بيوتنا في حفظك اللهم اجعل بيوتنا في حفظك وأمانك
والله يعصمك من الناس والله يعصمك من الناس وطهرها من كل خبيث وسحر وحسد وعين فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم وهو السميع العليم. اللهم احرق كل شيطان وساحر وساحرة أرادوا تشريدنا إن كيد الشيطان كان ضعيفا وابطل عملهم فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فوقع الحق فوقع الحق فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. اللهم اجعل بيوتنا سكينة ورحمة ونورا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما وابعد عنها كل فرقة والبغضاء والشقاق والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. اللهم اجعل دورنا مصونة بملائكتك اللهم اجعل دورنا مصونة بملائكتك محاطة بنورك إن عبادي ليس لك عليهم سلطان واحفظنا بالذكر والقرآن إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. اللهم أقمنا في بيوتنا اللهم أقمنا في بيوتنا من أمن وإيمان وذكر وقرآن واجعلنا فيها من الساكنين بالرضا وطمانينة واقتل كل ساحر أراد تشريدنا وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون. اللهم يا قوي يا جبار يا قاهر نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العليا أن تبطل كل سحر شديد وحسد عتيد وعين حادة ما ظهر منه وما بطن وما علم وما جهل فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فوقع الحق فوقع الحق فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون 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 فوقع الحق فوقع الحق فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون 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 فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. اللهم اخرج كل سحر مدفون كل سحر مدفون
كل سحر مدفون كل سحر مدفون كل سحر مدفون كل سحر مدفون كل سحر مدفون كل سحر مدفون كل سحر مدفون كل سحر مدفون كل سحر مدفون اللهم اخرج كل سحر مدفون ومنفوث ومعلق ومرشوش ومشموم ومشروب ومأكول ومكتوب ومرصود ومعقود ومحتبس ومطمور وملفوف ومفرق ومجمع وغيره واجعله هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون أغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين وألقي السحرة ساجدين وألقي السحرة ساجدين وألقي السحرة ساجدين وقالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله اللهم ابطل سحر التعطيل اللهم ابطل سحر التعطيل عن الزواج اللهم ابطل سحر التعطيل عن الزواج اللهم ابطل سحر التعطيل عن الزواج اللهم ابطل سحر التعطيل عن الرزق سحر عطل الرزق عطل الرزق عطل الرزق اللهم ابطل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين اللهم ابطل سحر التعطيل عن الأرزاق عن الأرزاق عن كسب الحلال عن الرزق اللهم ابطل وبطل ما كانوا يعملون اللهم ابطل سحر التفريق إن كيد الشيطان كان ضعيفا اللهم ابطل سحر التفريق بين الأزواج بين الزوجين والسحر المحبة المزيفة وسحر المحبة المزيفة وسحر التبديد والتشريد وسحر التخييل والتمريز وسحر العقول والقلوب وسحر الموت والتخييل وسحر الموت والتخييل والتخبيل وسحر الموت والتخبيل واجعله في بطون الأرض محروقا واجعله في بطون الأرض محروقا فبهت الذي كفر
فبهت الذي كفر فبهت الذي كفر فبهت الذي كفر فبهت الذي كفر فبهت الذي كفر فبهت الذي كفر فبهت الذي كفر فبهت الذي كفر فبهت الذي كفر فبهت الذي كفر فبهت الذي كفر فبهت الذي كفر فبهت الذي كفر اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل كل عين والحسد اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين.
اللهم ابطل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابطل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابطل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم اجعل بيوتنا من حفظك ورعايتك محمية بجندك مصونة بنورك محفوفة بملائكتك. والله يعصمك من الناس وطهرها من كل شيطان وساحر وساحرة. إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون. إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون. اللهم احرق كل ساحر وساحرة واخسف بهم واقلع شأفتهم واجعلهم أحاديث بعد الفناء. فقطع دابر القوم الذين ظلموا فقطع دابر القوم الذين ظلموا فقطع دابر القوم الذين ظلموا فقطع دابر القوم الذين ظلموا. اللهم اجعل سحرهم كسراب بقيعة يحسب الظمآن ماء يحسبه الظمآن ماء. اللهم اشفنا من كل داء بدني وقلبي وروحي وعصبي ونفسي وجلدي ودماغي ودموي وهرموني ومن كل داء لا يعلمه الناس وإذا مرضت فهو يشفين. اللهم اجعل قلوبنا في سكينة وأرواحنا في طمأنينة وأبداننا في صحة وعقولنا في نور وأعمالنا في بركة. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. اللهم اجعل كيد الحساد في نحورهم ونار الغيظ في صدورهم واكسر أسلحتهم وابطل سحرهم واقطع دابرهم. وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون. وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون.
اللهم اجعلنا في حصنك المنيع وفي ذمامك القوي وفي حفظك الدائم، وارزقنا نورا وقوة وعزا وحكمة. إن الله يدافع عن الذين آمنوا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر، فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله، ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم، ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق، ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. اللهم ابطل سحر التفريق بين الزوجين، سحر التفريق بين الزوجين، سحر التفريق بين الزوجين، سحر التفريق بين الزوجين، سحر التفريق، سحر التفريق، سحر التفريق، سحر التفريق، سحر التفريق. اللهم ابطل سحر التفريق بين الزوجين، بين الزوجين، بين الزوجين، بين الأهل، وبطل ما كانوا يعملون. سحر التفريق والنفور، عقد النفور في المجتمع، سحر التفريق عن النفور. اللهم ابطل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابطل سحر التفريق والنفور، عقد النفور في المجتمع، عقد النفور في الراس، عقد النفور في المخ والأعصاب، في الأذنين، في المخ والأعصاب. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطل، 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 إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون.
سحر التفريق والنفور، عقد النفور في المجتمع، عقد النفور في الرأس، عقد النفور في المخ والأعصاب، في الدبر، في الأدبار، في الأظهار، في المخ والأعصاب، في الصدور، في القلوب، في القلوب، في القلوب، في الصدور، في الأعناق، في الأعناق، في الأعناق، في الأعناق، في الأعناق، الدم في الأعناق، الدم في الأعناق. مادة السحر في الأعناق، في الدبر، في الأدبار، في الأدبار، في الأدبار، في الأعناق، في الأعناق، في الأعناق، في سائر جسدي، في الأعناق، في المخ والصدور، في الصدور، في القلوب، في الأعناق، في الأذنين، في الأعينين، في العينين، في العينين، في العينين. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر، فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله، إن الله سيبطله، إن الله سيبطله، إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر لا يفلح الساحر حيث أتى، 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 لا يفلح الساحر حيث أتى. ألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني، وألقيت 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 عليك محبة مني ولتصنع على عيني. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. اللهم اطلق سحر التفريق، اللهم اطلق سحر التعطيل، سحر التعطيل عن الزواج، سحر التعطيل عن الزواج، سحر التعطيل، سحر التعطيل عن الزواج، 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 عن الزواج، سحر التعطيل عن الزواج، سحر التعطيل عن الأرزاق، سحر التعطيل، سحر التعطيل عن الرزق، عن الرزق، سحر عطل الرزق، عطل الرزق، عطل الرزق، سحر عطل الرزق، سحر عطل الرزق. اللهم ابتله يا رب العالمين. اللهم ابدل كل سحر مرشوش، سحرا مرشوش للتعطيل عن الأرزاق. اللهم ابدل سحر المرشوش، اللهم ابدل كل سحر متمركز في الأقدام، في الأقدام، في الأقدام والساقين، في الأقدام والساقين. إن الله سيبتله بطل ما كانوا يعملون. سحر التعطيل عن الأرزاق، سحر التعطيل عن كسب الحلال، وبطل ما كانوا يعملون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل وضلع الدين وغلبة الرجال. بسم الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله،
نعوذ بالله من قدرته من شر ما نجد ونحاذر. نعوذ بالله من قدرته من شر ما نجد ونحاذر. نعوذ بالله من قدرته من شر ما نجد ونحاذر. نعوذ بالله من قدرته من شر ما نجد ونحاذر. نعوذ بالله من قدرته من شر ما نجد ونحاذر. نعوذ بالله من قدرته من شر ما نجد ونحاذر. نعوذ بالله من قدرته من شر ما نجد ونحاذر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم ابطل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. إن الله سيبطله. إن الله سيبطله. إن الله سيبطله. سيهزم الجمع ويولون الدبر. سيهزم الجمع ويولون الدبر. سيهزم الجمع. سيهزم الجمع. سيهزم الجمع ويولون الدبر. بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر. سيهزم الجمع ويولون الدبر. بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر. وبطل ما كانوا يعملون. اللهم اخرجهم أذلة صاغرين. اللهم اخرجهم كل شيطان. اللهم اخرج كل شيطان مريد لعين. اللهم اخرجهم أذلة صاغرين فاغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين. اللهم اخرجهم من الأسام. اللهم اخرجهم من الأسام من بيوتنا. من بيوتنا من أسامنا من رؤوسنا من رؤوسنا من سائر جسدنا من أعناقنا من أعناقنا من صدورنا من صدورنا من صدورنا من قلوبنا من قلوبنا من قلوبنا من أذننا من أذننا من أعلاننا من أعلاننا من آذاننا من أعيننا من الأعين من الأعين من الأعين. اللهم اخرجهم من الأدبار من الأدبار من الأدبار من الأدبار من الدبر من الأعناق من البطون من البطون من البطون. اللهم اخرجهم من الأسام. اللهم اخرجهم من بيوتنا من أسامنا من رؤوسنا من رؤوسنا من سائر جسدنا. اللهم اخرجهم. اللهم اخرج كل شيطان مريد لعين. اللهم اخرجه من أجسامنا من رؤوسنا من رؤوسنا من أرحامنا من أرحام النساء من عوراتنا من عوراتنا من العوراتنا من عوراتنا من عوراتنا. اللهم اخرج كل مادة السحر من أبداننا من سائر جسدنا. اللهم اخرج كل مادة السحر يا رب العالمين من بطونهم. يخرج من بطونها. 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 وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها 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 فادارأتم فيها. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. يخرج من بطونها. يخرج من بطونها. يخرج من بطونها. قلنا اهبطوا منها جميعا. قلنا اهبطوا منها جميعا. قلنا اهبطوا منها جميعا. فخرج منها خائفا يترقب فخرج منها. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. والله مخرج ما كنتم تكتمون. والله مخرج ما كنتم تكتمون.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما وخلقناكم أزواجا سبحان الذي خلق ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب ما عندكم ينفد وما عند الله باق وبما رزقناهم ينفقون الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم ذق إنك أنت العزيز الكريم هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن أولئك هم الغافلون بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم
قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم ابطل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفينا. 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 نعوذ بكلمات الله التامة من كل عين لامة ومن كل شيطان وهامة. نعوذ بكلمات الله التامة من كل عين لامة ومن كل شيطان وهامة. نعوذ بكلمات الله التامة من كل عين لامة ومن كل شيطان وهامة. نعوذ بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما ينزل من السماء وما يعرج فيها ومن شر ما ذرأ من الأرض وما يخرج منها ومن شر فتن الليل والنهار ومن شر طوارق الليل والنهار إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. آمنت بالله العلي العظيم وحده وكفرت بالجبت والطاغوت واعتصمت بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. حسبي وكفى سمع الله لمن دعا ليس وراء الله المنتهى. نعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة من كل عين لامة. بسم الله يرقيكم من كل شيء يؤذيكم من شر كل نفس وعين حاسد. بسم الله يرقيكم الله يشفيكم. بسم الله يرقيكم من كل شيء يؤذيكم من شر كل نفس وعين حاسد. بسم الله يرقيكم الله يشفيكم. بسم الله يرقيكم من كل شيء يؤذيكم من شر كل نفس وعين حاسد. بسم الله أرقيكم والله يشفيكم. أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاء لا يغادر سقما. أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. سبحانك اللهم وبحمدك
نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.